أهلا بكم. معاكم دكتور أحمد الشيمي في حلقة جديدة من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. أحاول من خلال هذه الحلقات أن أنقل للجيل الحالي ما كتبوا أجدادنا المصريين القدماء على التماثيل والجداريات، وذلك عن حياتهم اليومية وما تتضمنه من عادات وعقائد وأفكار ومبادئ. هذه هي الحلقة رقم 25، وفي هذه الحلقة سوف نقدم إلى السادة المشاهدين جدارية المشرف إبيتي في عهد الملك سنوسرت الثاني. وكما نلاحظ أن المشرف إبيتي قد تم تمثيله أصغر من الملك سنوسرت الثاني، وهذه الجدارية موجودة في المتحف المصري بالتحرير بالدور الأرضي بقاعة الدولة الوسطى. تحتوي اللوحة على قائمة قرابين يقدمها الملك سنوسرت الثاني إلى روح المشرف إبيتي، وهذه تتكون من التالي: مو إعبسن، يعني عدد 2 سلطانية مية. حتاوع، عدد 1 خبز اسمه حتا. بسنوع، عدد 1 رغيف بسن. دبتوع، عدد 1 قطعة لحم طري من الخصر. عشرة سن، عدد 2 من اللحم المشوي. هربسن، عدد 2 سلطانية من النبيذ. حنقة سن، عدد 2 إبريق من البيرة. شبن سن، عدد 2 إبريق من النبيذ. ها سنج دوت يقدم عند افتتاح صيغة التلاوة. سن بيتوع، عدد 1 قارورة عسل. دشرت سن، عدد 2 قارورة دم الأضاحي. بيتسن، عدد 2 كوب من ملح النترون. كانوا مح حمسة وع، عدد 1 قارورة من شيء مبهم. عشرة سن، عدد 2 من اللحم المشوي. يوف وع، عدد 1 قطعة لحم. حون وع، عدد 1 ضلع مشوي. شعت وع، عدد 1 كعكة. دشرت سن، عدد 2 قارورة دم. ديت كانت قائمة القربان. هنا القربان الملكي يقدمه الملك سنوسرت الثاني إلى روح مستشاره إبيتي. سنوسرت الثاني هو أحد ملوك الدولة الوسطى التي حكمت مصر في الفترة من 2055 إلى 1650 قبل الميلاد، وهو رابع ملوك الأسرة الثانية عشر التي حكمت مصر في الفترة من 1985 إلى 1773 قبل الميلاد.
ولقد امتدت فترة حكم سنوسرت الثاني من سنة 1877 إلى 1870 قبل الميلاد. إن قائمة الطعام السابقة قد تم إصدارها بأمر ملكي من الملك سنوسرت الثاني، ونص الأمر الملكي هو كما يلي: سخبت ستبت إنكائن رخنسو إمراست إبيتي نب إماخ حتب دينسو سم. يعني مرسوم الطعام المختار إلى روح مستشار الملك في خطاب العرش الرسمي أبيتي صاحب المهابة، قربان تقديم الملك، وهو كان يحوز مقام الكاهن الأعظم سم. مساح إك نب امستو إك نب مرتك وتحوت نترخع خبر راسنب. يعني في مقاماتك كلها يقدم هذا القربان، في مقاماتك كلها التي شغلتها في مقابرك التي أحببتها، وفي مكان التحنيط في معبد خاخب الراه سنوسرت الثاني العافية. رخ نسوماع مري اف نسيت اب اف إمي رينسو إمي ريستو عاه كانسو عن حمنتر. وهنا بيتكلم على إيبيتي، فبيتكلم عليه بيقول: مستشار الملك الصادق ومحبوبه والمفضل لديه، المشرف الملكي، المشرف على الإدارات العليا، رغبة الملك الملحة، النبي. إمي ريرا ست إبيتي نب إماخ نتري شمعو محو، المشرف على خطاب العرش الرسمي إبيتي صاحب المهابة، مطهر مصر العليا ومصر السفلى. حتب دينسو إمبوتب جو إف إمي ووت نبطا جسر دي إف آخن إمي ريست إبيتي نب إماخ. قربان يقدمه الملك وأنوبيس من فوق جبل الجبانة الذي في لفائف المومياء. سيد الأرض المقدسة يعطي البركة إلى المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. حتب دينسو وسير نبجدو نترعاه نب أبيجو دي اف برد خروتي حنقت إن إمي ريست إبيتي نب إماخ. قربان يقدمه الملك وأوزوريس سيد أبو صير المعبود العظيم. سيد أبيدوس يعطي قربان ابتهال من الخبز والبيرة إلى المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. رخنسو إمي ريست إبيتي نب إماخ مستشار الملك المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. إماخي خر نيوتي نتر إف
إيمي ريست إبيتي نبقي ماخ. المبجل أمام معبوده المحلي المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. إماخ خرسكر نبتا تي إيمي ريست إبيتي نبقي ماخ. المبجل أمام سكر سيد أرض تي المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. إماخ خر نترعاه نببت إيمي ريست إبيتي نبقي ماخ. المعبود أمام المعبود العظيم سيد السماء المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. رخ نسو إيمي ريست إبيتي نبقي ماخ. مستشار الملك المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. إماخي خير تفنت إيمي ريست إبيتي نبقي ماخ. المبجل أمام تفنوت المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. إماخ خرشو إيمي ريست إبيتي نبقي ماخ. المبجل أمام شو المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. إماخ خر إنبو خنت حوت نتر إيمي أرست إبيتي نبقي ماخ. المبجل أمام أنوبيس إمام المعبد المشرف على العرش إبيتي صاحب المهابة. وبكده نكون وصلنا إلى نهاية حلقة النهاردة، وإلى اللقاء في حلقة أخرى من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. إلى اللقاء.